استاذ نزار، اني قررت يا اما تفتحون الكوفيات يا اما اشتغل خدامه بالبيوت، عادي اخدم ما يخالف، المهم شغله شريفه، يا اما انتحر. فاني حاطه الانتحار. لا لا والله استاذ نزار، حل حل. لا، مو حل. احسن من الماكو، احسن من كلها تقول لك تعال انطيني، كلها تريد، كلها تريد. احسن ما اموت بهيجي سالفة وسمعتي تروح وانا عندي ولد. لا والله اموت، ما حد يعني مو ذا. اكو ناس حالتهم اصعب من حالتك ترى ما انتحروا. استاذ، خل اقول لك الدنيا سالفه. بعدها ترى بخير. الدنيا بخير، بس ما حد ينطي هيك يعني ببلاش، اذا بدون مقابل ما حد ينطي، وخصوصا استاذ تراني بنيه، يعني مو ولد. ما حد ينطي اذا مو مقابل. انا جربت اكثر من مره، ابو الايجار كل ما يقول لي على ايجار اصبر بيه، اصبر. شو اقول له؟ اقول له اصبر لي اصبر لي، منين اجيب له؟ ابو الايجار يقول لي اي عادي اجيش للبيت وبعدين نتفاهم انا وياك. يعني مثلا يجيني البيت شو يسوي لي؟ لو يخابرني لو يراسلني تالي الليل. ابو الاسواق نفس الحاله، يعني اروح، كنا متفقه كل راس شهر انه انا نتحاسب، هسه منين كل راس شهر اتحاسب وياه؟ طيب. هسه تعرف شو يقول لي؟ يقول لي عادي اعزمك ونطلع والحساب اللي بيناتنا ينتهي. زين انت من تعزمني وتطلع شو تريد تسوي لي؟ انت تعرف استاذ يعني شو يريد يسوي؟ استاذ، انا عامله اشتغل بكوفي. جيد. والكوفيات عزلت، حضرت تجوال، شهادة ما عندي على مود اتعين، ما عندي احد انه يصرف علي او احد ينطيني، فاني يعني تعبت. اختاروا، اني جيت اوصل صوتي يا ام ها، واكثر من مرتين حاولت ان انا انتحر، وابني شاهد على حكي. حاولت انتحر، لو اضرب نفسي لو اطلع مثلا اذب نفسي قدام سياره، وحضر حتى سيارات ماكو. واوصي ابني انه اني اقول له خاف يصير بيا شيء، العالم لا تحكي على امك تقول لك ها امك ليش انتحرت، بيها شيء او بيها نقص، قول لهم لا ماما لان ما عندنا وما رادت تعطي نفسها. بس هواية ناس فحاولت تنتحر. هواية ناس هسه ما عندهم، صابرين، اصبري. يا اخوي صابرين، شلون اصبر؟ يعني منين اصرف اذا كلها تريد، كلها تريد، يعني ماكو شيء مقابل شيء. قلت لك اشتغل عامله بكوفي، كانوا عندي اصدقاء يجون يعني للكوفيات علينا، يقولوا لي احنا اخوتي شو تريدين قولي لنا. طيب. يعني اخابر واحدهم اقول له مثلا محتاجه، مثلا ابو الايجار يريد مني او يعني نص القيمه، ما اطلب منه القيمة كلها. جيد. مجرد اجيب يعني اكل لو شيء للبيت لو الابن طفل ترى صغير ما يتحمل. ما يعرف ماكو. تدري شو يقول لي؟ يقول لي عادي اجي يمك ساعة وانطيك هالقد. زين انت تجي يمي ساعة شنو؟ انت شاب وانا بنيه. يعني هالناس الخيرة معقولة ما عندك ناس تساعدك كاكل، قرايب؟ الله وكيلك، كأكل، كل من يقول جيران. كل من يقول مرتي وجهالي وبيت، ما حد، ماكو احد ترى، ما عندي احد، انا وهذا الطفل. يعني سؤال. ماكو احد ترى، ما حد ينطي. بس افهميني، ما عندك قرايب، ما عندك جيران، ناس على الاقل تساعدك في موضوع الايجار، ناس تساعدك في موضوع، قلتي لي انه عندك ابن واحد فقط. أي. انه يجيبوا لكم اكل للبيت، ترى اكو هواي ناس غيره. ترى اني ما عندي احد، اني يتيمة، يعني اني يتيمة وعندي بس هذا الطفل، وهو معتمد علي وانا معتمدة عليه وعلى الله. يعني هو طفل شي يريد يسوي؟ فانا قررت انتحر، وخطيه ابني لا يقول هذا الفيديو يشهد، خطيه هذا الطفل برقبه العالم اللي دا تسمع. يا اخي لقونا حل، لقونا حل. بس كورونا عزيزتي وباء عالمي، بس ممكن لو نلقى لك شغله معينة ان شاء الله ببيت معين تخدمين تروحين. عادي. ممكن. إي ممكن. ان شاء الله. اشتغل. إيه. مربيه للاطفال اشتغل، مرة كبيرة تريد بنية تساعدها بالبيت، اكنس لها، اطبخ لها، اخبز لها، عادي. الشغل مو عيب. طبعا. بس عيب اللي تعطي نفسها، عيب. انا ابن يعني ابني شنو ذنبه؟ يعني ابني انت تقبلها استاذ ان انا اخذ ابني؟ جتي اكثر المرات انا للبيت ما اطب، افتر بالشوارع انا وابني. ليش؟ اخاف اطب البيت، والله اخاف. ابو المولد يراقب بيها، اذا طب البيت بحجة المولد كل ساعة جاي داق الجرس علي لو داق الباب، وتعال سولفوا وياي، وتعال ما نشرب شاي يمك، ما نقعد لين يمك. يشوفوك وحدك. مو صحيح؟ وحدي وما عندي احد. واكثر المرات انا من اطلع افتر اقول يعني تجي ببالي انا سر ابني ترى، تجي ببالي انتحر، اذب روحي من فوق عمارة، اذب روحي قدام سيارة، اشوف ابني يبكي، يعني ابني ما ادري شو اقول لكم. عزيزتي الانتحار هذا مو حل، اكو وايد ناس حالتهم اصعب من حالتك وصبروا، وكورونا وباء عالمي ان شاء الله نخلص منه، ترجعين ان شاء الله شغلك، ولا ان شاء الله نلقي لك عمل اخر، ان شاء الله ناسنا الطيبة تساعدك اكيد في موضوع الايجار، تساعدك في موضوع الاكل الك ولابنك، بالعكس ترى الدنيا بخير. زين من لحد واكو ما ناس يرجع خيرة. الشغل انا منين راح اصرف؟ هسه ابو الايجار ترى يريد تجارة، ابو الاسواق يريد، احسب انت قلت لك صار كم شهر قاعدين، هذول كلهم دين، وكل الدين يريدون ياخذونه بمقابل. شوف انا ايش قد ماخذه منهم يعني بحساب 3 اشهر، احسب ايش قد بيت وكل شيء يريد، وهم عندهم استعداد بليلة واحدة يقولوا لي بليلة واحدة نقضيهن كلهن. ليلة واحدة. تقبلوها انتم؟ لا حول ولا قوة. تقبلوها؟ يعني ماكو يعني بس الانتحار بقى ماكو. الا يعني ننتحر هاي. لا، اكو حل ان شاء الله. لا، وين الحل؟ يلا قولي حل. عزيزتي، الناس الطيبة موجوده، اصبري، ان الله مع الصابرين. ونعم بالله. اصبري، الحل ان شاء الله يكون موجود، وان شاء الله نلقي لك شغل مناسب. اكو هواي ناس يدورون ناس ثقه، ناس جيدين يشتغلون عندهم. ان شاء الله تشتغلين. اي، اشتغل. وان شاء الله الايجار ينفك، وان شاء الله اكو ناس خيره كذلك تسعى، تحب الخير، وعلى فعل الخير دائما هم يسعون. ان شاء الله القادم يكون اجمل، صدقيني. والله يا استاذ اتمنى اشوف الناس الزينين، اتمنى. لا، اكو هواي ناس اتمنى زينين. اشوف الناس الطيبين والزينين أكو اللي, ناس اللي طيبين. يرحمون بحال أكو من ايتام يرحم. اللي انا يتيمة ولا ابني يتيم، يعني اتمنى يرحمون بحالنا اذا اني واذا امثالنا. يعني انا طفله وعندي طفل، وتوقع يعني شلون؟ ان شاء الله عزيزتي اصبري، ان الله مع الصابرين، وان شاء الله الدنيا بخير لو خليت قلبت، وان شاء الله في اقرب وقت يتغير الحال، وان شاء الله نصور تصوير ثاني بحيث احنا دافعين لك الايجار ودافعين لك فلوس الاسواق. أشكرك وان شاء الله أستاذ. نشغلك بمكان مناسب اذا الله راد، لان الناس الخيرة هوايه. اصدقاء الطيبين، حبيت اشوف ابنها اكيد للكاميرا. ما شاء الله، انت رجال. عافيه، انت رجال. ايه. يا صف انت؟ ثانية بطلت. ثاني ابتدائي. ليش بطلتي هذا؟ مو أحب أمي وما أقدر أعرف. استاذ، وين أشتغل أخلي؟ بال coffee. شنو تشتغل بال coffee؟ شنو احب امي ما اقدر؟ ما أقدر أعرف. الاطفال اللي بعمرك يحبون امهم، كذلك يداومون بالمدرسه، ماكو حب امي وما اقدر بدونها وتروح الكافتريا. ما عاد شو أسوي؟ وين تروح اخليه؟ تداوم. ايه. يداوم، زين هو يداوم واني اشتغل، يعني وين اخليه؟ ان شاء الله ما الظروف عندي تتعدل. احد ابقي يمه، مجبوره اخذ. هذا العام ان شاء الله تروح تداوم ثاني، تصير ثالث ويا اصدقائك. ان شاء الله السنة ترجع تداوم بالمدرسه، okay؟ إن شاء الله. وتعوف ماما، ما تروح على الكافتريا. اذا رجعت ماما للشغل الكافتريا وين تشتغل؟ انت لازم ترجع للدوام. هواي اطفال بقدك يحبون الدوام ويحبون ماما. إن شاء الله. لازم تحب الاثنين، ما تحب حاجة واحدة بس. رجعي للدوام، ترى هذا من يكبر خطيته برقبتك اكيد. الله. ان شاء الله الحال يتعدل. ان شاء الله.